كله بآثار بيروت كبوها في البحر، كبوها بالبحر، واخدوا التحف على بيوته. وقتها كانوا ملاقيين طبقات عمرها 60,000 سنة قبل المسيح. رح عندي هون المقالي تبع لوموند، بيروت لو بلو جران شانتيي اركيولوجيك دو موند. بعد سنة وسنتين بيخطفوا نفسهم كلهم سوا، بفلوا الاركيولوجية وكل العيلة. قلت لهم دخيلكم انتبهوا انه وقت اللي بيوصلوا لمدرسة الحق ما يطموها ويكبوها بالبحر. لقيوا مدرسة الحق واجاهم امر يطموها. آثار بيروت جرفوها على البحر وعملوا السوليدير.